بسم الله الرحمن الرحيم. الأحبة الأعزاء في شتى أنحاء العالم، ومن يسمعنا من قناة حبيبنا الأستاذ سمير بيك حماية، بارك الله به وبقناته. نهنئكم من هذه القناة الرائعة بقدوم مولد سيد الأكوان سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب الهاشمي القرشي، ونهنئ ونصلي ونسلم عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. في هذه الأمسية الرائعة نحيي رائعة المرحوم سيد درويش. إمتى الزمان يسمح يا جميل واسهر معك على شط النيل، من دندناتي وألحانه طبعا. معكم الدكتور محمد أنس بن سعد الحاتمي الأندلسي من دمشق الشام الفيحاء. وأحيت هذه الحفلة والدندنات على الصبحانية في المنزل أحد أصدقائنا الأستاذ أبا عامر المصري، وكان معنا العازف الملحن الأستاذ ماجد الحموي أبا النور. فيا هلا وسهلا ومرحبا بكم، وألف شكر لحضرة الأستاذ سمير حماية، وهي مهداة لقناته الرائعة لجهوده وبجهوده وتنوعات فيديوهاته وإعلامه الطيب. لكم وله جزيل الشكر. أهلا أستاذ سمير وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على شط النيل الجو يكون له سكون، والورد ينام على الغصن والقمر طالع علينا، والعزول غاب عن عينينا. القمر يا قمر علينا، والعزول غاب عن عينينا. وانا وين جميل قاعدين سوا، قاعدين سوا على شط النيل. الدنيا كلها حسنة، والناس ما باتت حيرانة، والموج يحكي حكاية للشط والموج يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل يا ليل يا ليل والموج يحكي حكاية للشط الغالية، وانا والجميل قاعدين سوا، قاعدين
هل ترى يا زمان حسر على حيله تاني. ايوه ابو الفيصل يا هل ترى من عمان السعودية يا زماني حسر ما لحيله تاني. يا زماني حسر ما لحيله تاني. أسهر معاك ولا فيش عزول واسمع غنى والليل يطول يطول الليل يطول والنوين جميل قاعدين سوا قاعدين سوا قاعدين سوا على شط النيل. معنى ابو النور.